تمام بدل أو عطف بيان للملكين. قال ابن عباس هما سحران كانا يعلمان السحر وقيل ملكان أنزلا لتعليمه ابتلاء من الله للناس وما يعلمان من زائدة أحد حتى يقولا له نصحا إنما نحن فتنة ولاية من الله للناس ليمتحنهم لتعليمه فمن تعلمه كفر ومن تركه فهو مؤمن فلا تكفر بتعليمه فإن أبى إلا التعليم علمه. کہاں سے